انا نقول لك صح بابا، والله غير وليد كاع ما تعجبنيش. بابا كاع ماشي بابا هذا. اقرا انا دوك نوريك. انا يعيطوا لي زلاميت، انا يعيطوا لي زلاميت. يا صحابك اللي قالوها ماشي انا، فهمت؟ اقرا. غلطوا، ماشي انايا. الاخر هذاك اللي يسكن في الباطمه اللي منيكم اللي عيطوا له زلاميت، ماشي انايا. انت واش يعيطوا لك؟ تسمى كي يعيطوا لي زلاميت تسمى تا بابا الزنده. كيفاه الزند؟ واش يعيطوا له وليدي؟ واش يعيطوا له؟ فرحني، فرحني. عيطوا لي باسمي. واسمك يا وليدي، واسمك اللي يعيطوا لك صحابك، ها؟ واسمه؟ ياك انت سميتني هذاك بابا، منين ذاك تبان لي حاطه. قول لي، قول لي برك. كيما نقول لك؟ اي قول لي، كي يعود ماشي انت زلاميت الناس الكل يجيو تدخل في الدار عيط. عيطوا لي رضا، عيطوا لي رضا باسمي، خطرات يعيطوا لي اسماوات وخلاص، اسماوات وخلاص. ها قال لي واش كتبت؟ لا هات لهنا، هات تضرب لي عام باش نفتح لك هاي، ياك باش راك تكتب؟ باش راك تكتب؟ من السياله. لا لا، بيدك ولا برجلك حبيت نقول. اسمع بابا، ماشي فتن بابا دير عليا هكا، ما حسبت تحقرني. اقرا لي واش كتبت. هذا خط، هذا خط. خط. اقرا واش كتبت. كتابه. هاك انت ما قريتهاش كتبتك. 4 سوايع وانا نقرا، زيد ندخل للدار تقول لي تقرا ومش نعرف وتدخل روحك في الكراس. هيا بابا قادر روحك. اسمع، ما تعليش صوتك عليا، فهمت؟ راني باباك ونعرف كيف نربيك. الجاية واش دي السبتة؟ هذا ما تعرف غير السبتة. هذا واش نعرف فيه. كاش نهار، كاش نهار بابا اقسم بالله كاش نهار شوف نهرب لك والله ما تصيبني. تهرب؟ انت تضرب بالطناش تجي طنجرة هذيك تهلك لها جدها تهرب. اجبد ستيل، اجبد ستيل دوك ندير لك املا نشوف كيف الخط. على دير لي املا، على دير لي املا. ثاني. انا جيت نفطر دوكا باش نروح نقرا. انا بابا قلت لك ندير لك املا، اجبد ستيل. اي بالله في عيني يا كوني كوني. انا ثاني نكبر ونولي بابا ووليدي تعرف نكافسو. لا لا غير ولي سبع وكوني. زلاميط. زنده. تجاوب في باباك. التربية الصالحة. فهذه ماشي la faute تاعك، انت يماك وما نجي نهضر معاك تقول لي خليه صغير. كان انا ربيتك كيما نحب انا، تشوف كيفاه. اكتب. سمعت الغلاية كيف كانت سوني، ان شاء الله كاش نهار تكلاطي الدار. على راسك. اكتب، اكتب السماء. يا اكتب، اكتب بالمصطفى، اكتب. عسين ما نعرفش نكتب هكا انايا، انا نحب كي نتكسل هكا. اتكس، اتكس، الله يجي مني كسلك. اتكس. السماء زرقاء. واش راك تشوف فيها السماء في ود في ود؟ وعلى انت شفت السماء احمر. يا اكتب المصطفى. بابا سقم روحك، السماء زرقاء، تشد سماء كحلاء. يا اكتب المصيبة. انا ما نكتبش تمسخر، نقول لك صح بابا سقم الاملاء تاعك، نسقم كتبتي. شوف نقول لك وقسما بالله يا تكتبها يا عندي السبتة وراسك يا ردك تاخذها. اكتب، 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 ما تشوفش، ما تشوفش. السماء زرقاء. زرقاء ويه، وكي نقول لك تكتبها صفراء تكتبها صفراء. صح. خط هذا خط. ها؟ خط. خير من القط. خط هذا خط. أني نتعلم بابا كيف حبيت الخط، كيف الخط. في حاليا الخط أنا من السماء وبعد كي يخرج من الصباح يكبر شوية، يقول لك ادفع بالتي هي أحسن. أنت حافظ للأمور غير اللي تساعدك. اكتب. جاء فصل الربيع وزقزقت العصافير. واش راك تشوف فيا تاني؟ ما عجبتكش الجملة هذه ولا؟ ما خلعتني ولا تشتي تزعزق البقر. بابا على بالك اقسم بالله تا normalement ماشي بابا. انا كان جات ليا تايا normalement ما تزوج بابا، خاطيك التربيه تاعي. شوف. اقسم بالله غير خاطيك. انا نقول لك. يا اخي بابا، يا بابا على بابا، يا بابا على بابا. صح وليدي صح. يبقى نقول لك وراسك، وراسك ما راك زايد فيها خط، غير دوك نديك عند رضا هذاك اللي ضربته تطلب منه السماح باش نوري لك التربيه. خاطيني ياه. امشي قدامي، امشي قدامي، امشي. لا لا انا نجي معاك، نجي معاك، بصح قول له ما يزيدش يقول لي بابا يغلب بابا. يقولها لك وما تضربوش، خاص انت عاقل ولازم تتربى. امشي، امشي قدامي، امشي. شنو نديك هكا؟ إيه، اطلقني، اطلقني بابا، اطلقني بابا. ارفد كرطابك، ارفد كرطابك، ارفد قدامي، امشي قدامي، امشي، امشي قدامي، امشي.